دونك واحد 5 دقائق نبداو. صيفطوا حاولوا تصيفطوا الناس اللي معاكم في لي جروب لي سيكسيون باش حتى هما يكونوا في لاسيونس. السيدة جاية تزوري. بون السلام عليكم. اليوم غنديرو واحد ريفيزيون جينيرال ديال لي ماتريس. دونك اليوم السيونس الاخرانيه نورمالمون غنديرو ريفيزيون جينيرال لي ماتريس، داكشي كامل اللي درناه. غنحاولو نخدمو واحد 4 ولا 5 اكزرسيس باش نشوفو راسنا واش شادين شويه ولا ماشي شويه. صافي. دونك ليكزرسيس الاول شنو عطيتك؟ عطاتك x موان y بلس az ايكال a موان 1. هادشي نتاكدو واحد اللعيبه. وي دونك عطاتك x موان y بلس az ايكال a موان 1 موان x بلس ay بلس z ايكال à 0 ax plus y moins z égale 1 moins a. Donc, question الأولى شنو عطيتك؟ قلتلك لو سيستيم est-il de Cramer. باش يكون سيستيم دو كرامر إلا كان ديتيرمينون ديفيرون à 0 ديما ديتيرمينون ديفيرون à 0. ولكن pour a égale moins 1 et a égale à 1 دونك تمشي للأول. نحاول هذا كاين هذا السيستيم هذا السيستيم سميتو S. باش يكون هاد السيستيم هذا دو كرامر خاص دلتا ديفيرون زيرو. دلتا ديالك ماشي دلتا اكس ماشي دلتا ايكغيك ماشي دلتا زد، سي دلتا. صافي. باش نقول دلتا راه تنعرف شنو نقول. دلتا هي هادي. صافي. دونك غنمشي نحسب دلتا، غنعوض ا ايكالا موان زان هنا ونحسب دلتا. الا كانت ديفيرون زيرو الوغ لو سيستيم اي دو كرامر، الا كان ايكالا زيرو سيستيم ماشي كرامر. نعوض a égale à 1 نعوضها هنايا ونحسب السيستيم ديالي الدلتا ديالي. إلا كان a égale à 0 سيستيم ماشي كرامر، إلا كان a ديفيرون 0 alors لو سيستيم est de كرامر. كيسيون الأولى. كيسيون الثانية غيقول لك résoudre لو سيستيم pour a égale moins 1 et pour a égale à 1. مي وقتاش حنا نلحق نديرو résoudre لو سيستيم إلا عندي كرامر. دونك بحال دابا اكزومبل كان moins 1 ماشي سيستيم دو كرامر، دونك ما عنديش الحق ندير ريزولف موان زان. كان ان ماشي سيستيم دو كرامر ما عنديش الحق ندير. دونك كنشوف هنايا ونمشي نحسب سيستيم دو كرامر. سيستيم دو كرامر شنو هو؟ تحسب دلتا ديالي. شنو هي دلتا ديالي؟ دلتا ديالي هي هادي. ابخي دلتا اكس ديجا خدمناها، ابخي دلتا ايكغيك ديجا خدمناها، ابخي دلتا زد حتى هي ديجا خدمناها. شنو هي دلتا اكس؟ تنحيد لي زيكس، دونك كنحيد لي زيكس غنعوضهم باش بي دلتا إيكغيك غنحيد لي زيكغيك غنعوضهم ب بي. اي دلتا زد غنحيد لي زد غنعوضهم ب بي. راه هاد لاسيونس هادي فيها ريفيزيون، دونك هادشي راه ديجا درناه. دونك حيت السيونس الاخرانيه دونك قلت لهم نديرو ريفيزيون جينيرال ديال لي ماتريس. الوغ غنمشي نحسب دلتا اكس دلتا إيكغيك دلتا زد. ابخي نمشي نحسب اكس. شنو هي اكس؟ دلتا اكس على دلتا إيكغيك دلتا إيكغيك على دلتا اي زد سي دلتا زد على دلتا. وهادوك لي سوليسيون هما السيستيم هما ريزودر لو سيستيم. يلا
3 minutes ونبداو. يلا حاولوا تصاوبوا دغيا كيما نصاوبوا انا. الأولى 2 سي بور A égale moins 1 نفس لي سوليسيون ديال نفس زعما كما داير هنايا pour A égale moins 1 et A égale à 1. Allez, donc نبداو corriger ديالنا. Alors, غنمشي نشوف دابا لو سيستيم étude de grammaire pour A égale à moins 1. غنعوض A باش moins 1. الكيستيون الأولى غنعوض A moins 1. غيولي لي السيستيم ديالي غيولي لي x moins y x moins y A moins 1 donc غتولي moins z égale A moins 1, moins 1, moins 1 égale à moins 2. Moins x plus A égale à moins 1, donc moins y plus z égale à 0. A égale moins 1, donc moins x plus y moins z égale 1 moins A. A égale à moins 1, donc 1 moins moins, il y a plus, donc égal à 2. Donc, comme je dis, c'est delta. Donc, delta, c'est 1 moins 1 moins 1, 1 moins 1 moins 1, moins 1 moins 1, 1, moins 1, 1 moins 1, moins 1, 1 moins 1. Je vais delta ديالي. Donc 1 fois matrice, à la matrice هذه غتبقى لي moins 1 1 1 moins 1 moins
حيت نورمالمون كدير هنايا بلوس موان بلوس باش تبان لك الخدمه ساهله. الوغ موان مع الموان هي بلوس 1 فوا واحد لا ماتريس. شنو هي لا ماتريس كان عندي؟ موان زان موان زان 1 موان زان موان زان موان زان 1 موان زان بلوس مع الموان هي موان فوا واحد لا ماتريس موان زان موان زان موان زان 1. الوغ 1 ما نديرهاش. موان زان فوا موان زان سي 1 موان 1 سي 0. موان زان فوا موان زان سي 1 ها هي موان ديال الفورمول. موان زان فوا 1 سي موان زان مع الموان هي بلوس 1 موان موان زان فوا 1 هي موان زان موان ديال الفورمول. موان زان فوا موان زان سي 1 مع الموان سي 1 دونك عطيني 1 plus 1 c'est 2 moins 1 c'est moins 2 donc ça fait 4 donc différent à 0. Il a un différent 0 alors le système est de Cramer. Ça fait alors le système est de Cramer. هادشي راه كاين بزاف في ليكزامبل. هادشي راه كاين بزاف عند مدام الداسار سلمى الداسار رايا النظام او منصور كلهم تيخدموا بهاد لا ميثود ضروري خاصك تكون فاهمها. الوغ يلا دونك ندوزو دابا واحد التخيطه وندوزو بوغ ا اي دونك بوغ ا ايكال موان زان عندي الحق ندير دوزيام كيسيون غير باش نكون عارف بوغ ا ايكال موان زان عندي الحق ندير دوزيام كيسيون. دونك انا هنا نحاول نكتب لك لي سوليسيون باش ماشي كل مره نحاولهم. دونك دلتا دونك ها هي بوغ ا ايكال موان زان خرجت لي دلتا ايكال 4. يلا لا وجدت يلاه دابا نو هادي حيت ديجا درنا حنايا لي ماتريس هادي تخوازيام سيونس ديال لي ماتريس. دونك اليوم عندنا ريفيزيون جينيرال سالينا لي ماتريس الكور كامل سالينا. دونك اليوم تناخدو ريفيزيون جينيرال ديال نزار ديال الداسار ديال منصور. فهمتو ليش التقديمي ديال نزار ديما داكشي علاش تناخد شويه هكا شويه هكا. يلا نكملو. دونك غنكتب دابا بوغ ا ايكال 1. Alors, pour A égale 1. المهم اللايف راه غادي يبقى هنايا 24 ساعة يبقى في انستغرام. سينو راه تلقاوه غدا الصباح ان شاء الله غادي تلقاوه سيغ يوتيوب لاشين ديال ليكول ايكول سيستيما ايكول سيستيما وغادي تلقاه. الوغ بوغ A égale 1 دابا غنشوفو بوغ A égale 1 سيستيم شنو يولي عندي بعدا السيستيم ديالي شنو يولي يولي ليا غنعوض a égale 1 x moins y plus z x moins y plus z égale 1 1 moins 1 c'est 0 moins x plus y plus z égale à 0 a غنعوضها ب 1 donc x
plus y moins z égale à 0. Donc, هذا هو السيستم ديالي pour a égale à 1. Donc, غنمشي نحسب دلتا ديالي. دلتا ديال pour a égale à 1 باش نعرف أنا واش système de Cramer ولا لا. Les x c'est 1, moins 1, 1, moins 1, 1, 1, z, 1, 1 et moins 1. Alors, 1 fois la matrice, je vais 1, 1, 1, moins 1, 1, 1, moins 1. Moins, مع الموان هي plus. دابا راسكم، راه كاين déjà واحد الموان هنايا. Donc plus, moins, plus, donc عندي moins مع الموان هي plus. Moins 1, 1, 1, moins 1. Plus 1. 1, 1. Alors, غنمشي نحسب دابا هادشي عادي. 1 fois moins 1. 1 fois moins 1, c'est moins 1. Moins de la formule. 1 fois 1, c'est 1. Plus. Moins 1 fois moins 1, c'est 1. Moins de la formule. 1 fois 1, c'est 1. Plus. Moins 1 fois 1, c'est moins 1. Moins de la formule. 1, c'est 1. Moins 1, moins 1, moins 2. 1 moins 1, 0. Moins 1, moins 1, moins 2. Alors, moins 4. Alors, le système est de Cramer. Alors, le système est de Cramer. Yeah. Yeah. Donc, pour A égale 1, A égale 1 دلتا خرج لي موان. دونك هنايا غير باش انك تخرج لك وحده 4 وحده 4 وحده موان 4. دونك هذاك الشيء عندك كوريكت غادي مزيان صافي. ياك لا ودابا هو هنا قال لك واش كرامر فهمتي. هاد لا كيسيون ديال لو سيستيم ايتيل دو كرامر. دونك خاصك دير لا ريبونس ديال لا كيسيون اللي عطاك ماشي هو قال لك كرامر تدير له حاجه اخرى صافي. ياك دونك السؤال الاول ساوبنا عليه. Le système est-il de Cramer? Oui, pour A égale à moins 1. Oui, pour A égale à 1. Donc, pour A égale à moins 1, on va la solution. Et pour A égale à 1, on va la solution d'IL. Yeah. Yeah. C'est question 12. Yeah. C'est bon? Yeah. Donc, d'abord, deuxième question. Je vais la deuxième question. C'est résoudre le système pour A égale à moins 1 et A égale à 1. Ça fait moment de l'examen ديال هذه الماده الداسه سلمى الداسه خديتهم واحد ليكزام مابقاش عاقل الا عندك العام اللي فات ولا العام اللي فات. دونك اللي عنده الداسه هادشي يحفظو راه بحال هكا 6 بوين ديال هادشي صافي. دونك ندوزو دوزيام كيسيون. ما بانليش الكومونتير فيهم لي كيسيون. دونك ندوزو دابا الدوزيام. Yeah. Très bien. Alors, deuxième question. Résoudre. Donc, rappel, regarde,
دونك باش يقول لك ريزودر لو سيستيم اول حاجه خصو يكون ضروري كرامر. حنا ديجا عندنا كرامر دونك ما عندناش فيه مشكل. دونك غنكتبو دلتا. دونك غنمشي في الاول بعدا نبان داكشي يكون عندي ديطايي. pour a égale moins 1. يلا pour a égale moins 1 دلتا خرجت ليا égale 4. صافي pour a égale moins 1 دلتا خرجت égale غنمشي نحسب دلتا x égale دلتا x سي اللي فيهم x شنو هما؟ اللي فيهم x ما نحطهمش غنحط بلاصتهم b. هذه هي b ولكن b باش ب a égale moins 1 دونك غنحط بلاصتهم b. دونك شحال يولي عندي a égale moins 1 moins 1 سي moins 2 0 1 moins 1 هي 2. يعني عاود pour a égale moins 1 moins 1 هي moins 2 وهنا هي 1 moins 1 هي plus 1 و y غنقيسو h y و z يبقى دونك عندي moins 1 y a égale moins 1 donc moins 1 z a اللي هي moins 1 moins 1 ونحسب انا هاد العجبات égal moins 2 fois moins 1 اللي ما تيفهمش الديتيرمينون يعاود لي لايف ولا يدخل اليوتيوب يعاود لي فيديو راه ديجا كاينين باش يعرف راسو اش يدير. زيرو ما غاديش نديرها ناقص ديما لينا زيرو عمرك ما دير بلس 2 غتبقى ليا moins 1 égale moins 2 moins 1 fois moins 1 c'est 1 moins 1 c'est 1 plus 2 moins 1 fois moins 1 c'est moins 1 moins des formules moins 1 fois moins 1 c'est 1 alors عطينا 1 moins 1 0 مشات لي هادي moins 1 c'est moins 2 moins 2 fois 2 c'est moins 2 fois 2 c'est 4 moins 4 et سمير خرجت 0 بلاتي نكون انا غلط donc moins 2 moins 1 1 moins 1 plus 2 moins 1 مزيان moins 1 fois moins 1 c'est 1 moins ديال الفورمule 1 مشات هذيك 0 مشات ما نهضرش عليها moins 1 fois 1 c'est moins 1 moins ديال الفورمule moins 1 هي هذيك صحيحه c'est moins 4. alors غنمشيو نحسبو دابا دلتا y يلا دلتا y alors delta y x ما غاديش نقيسها 1 moins 1 moins 1 1 moins 1 moins 1 y ما غاديش نديرها ندير هادي شنو هي moins 2 0 2 moins 2 0 et 2 z شنو هي c'est 1 z شنو هي c'est moins 1 1 moins 1 moins 1 1 moins 1 donc حالا عطينا 1 fois matrice اللي هو 0 1 2 moins 1 moins ديال الفورمول مع هاد الموان دونك غتولي بلس moins 2 moins 1 2 moins 1 moins 1 fois moins 2 moins 1 0 1 donc 0 fois moins 1 c'est 0 moins 2 fois 1 c'est 2 moins 2 moins 1 c'est 2 moins des formules moins 1 2 c'est moins 2 plus
2. Moins 1. Moins 2 fois 1, c'est moins 2. Alors, 0 moins 2, c'est moins 2. Plus 2, c'est 4. Moins 1 fois moins 2, plus 2. Donc ça fait 4. Alors, واش كاين شي غلط؟ ما نظنش يكون شي غلط زعما ما عرفتش كون غلط في الحساب. يلا طيب. Donc il y a dit c'est 4. Alors, delta Z. Delta Z égale X ما غاديش يتقاس c'est 1 moins 1 moins 1. Y ما غاديش يتقاس moins 1 moins 1 1 et Z c'est moins 2 0 2. 0 2 égale. Alors, donc, NG 1 fois matrice, moins 1, 0, 1 et 2, moins 1 moins c'est plus 1, fois, moins 1, moins 2, 1 et 2, 1 moins, 1 fois, moins 1, moins 2, moins 1 et 0. Alors, moins 1 fois 2, c'est moins 2, et 3 à 0, plus, moins 1 fois 2, c'est moins 2, moins, moins 2 1, il y a moins 2, mais plus 2, moins 1 fois 0, c'est 0, moins des formules, moins 2 fois moins 1, il y a 2, alors, donc moins 2, plus 2, ça fait 0. Donc delta Z égale à 0. Oui, bravo Alik. Delta Z égale à 0. Alors, donc ça les là. Là c'est donc X. Delta X sur delta. Il y a delta X moins 4. Sur 4. Il y a moins 1. Ça fait delta Y. Allez, delta Y. Il y a Y. Il y a delta Y sur delta. Delta Y, c'est 4. 4 sur 4, ça fait 1. Et Z, ça fait 0. Car delta Z égale à 0. Alors, X égale moins 1. Y égale 1 et Z égale à 0. Je vais vérifier si j'ai صحيح ولا لا. Pour A égale à moins 1, كتولي لي السطر الأول كيولي لي X moins Y moins Z égale moins 2. Je vais vérifier السطر واش عندي صحيح ولا لا. X égale moins 1, donc il y a moins 1. Y égale à 1. Y égale à 1, donc moins 1, il y a moins 2. Moins 0, il y a moins 2, وداكشي اللي خرج ليا moins 2. Donc عندنا صحيح. Donc solution عندي صحيحة. برافو عليك. Alors, donc solution il y a X égale moins 1, Y égale à 1 et Z égale à 0. يلا. Donc وريتكم انا كيفاش دار. Donc ما بلا ما نكملوا l'exercice. صافي؟ ندوزو l'exercice واحد آخر. يلا خذ هادشي دغيا. عندو شي كاستيون جاوبوا عليها. الله كان يطيح هادشي.
يلا اللي عنده شي كاستيون نخدموا عليها دابا عاد نكملوا. سي بون كلشي واضح. صافي ندوزو ليكزارس واحد اخر. اللي بحال كاين شي شعه تضرب هناك. كيفاش دلتا ايكالا زيرو؟ خرجنا في الاول. دابا سي دلتا ايكالا زيرو، دلتا يعني ماشي دلتا اكس ماشي دلتا ايكغيك ماشي دلتا زد. دونك الا كانت دلتا ايكالا زيرو ما عنديش الحق ندير دوزيام كاستيون، حيت يكون لو سيستيم ماشي كرامر باش نخدم عليه. راه ماشي ما نخدموش بكرامر، راه ما عنديش سوليسيون كاع، هي نورمال ماشي كرامر مي راه حتى السوليسيون ما كايناش. الوغ ندوزو دوزيام اكزرسيس. الوغ غنخدمو وحده ديال النظام. دونك donc exercice 2. Exercice 2. Il عطيتك A0 égale A alpha égale alpha 1, 1. Donc alpha 1, 1, 1, alpha 1, 1, 1, alpha. Première question. نخدمو كل question كتبها ونخدموها صافي. Calculer la trace de A alpha. ما كتبش مزيان. Calculer. هذا l'exemple ديال نزار. غنكتبها لك هنايا. نزار. Calculer la trace de A alpha. La trace ما نضيعوش فيها الوقت. شنو هو التراس؟ التراس هو لا سوم ديال الدياغونال، هادي ما نضيعوش فيها الوقت بزاف. دونك هو تراس تي ار دو ا هو لا سوم ديال اش؟ ديال الدياغونال. شنو هي الدياغونال؟ الفا الفا الفا. دونك الفا بلس الفا بلس الفا. الفا بلس الفا بلس الفا سي 3 الفا. هادي تري بيان، هادي ما فيهاش المشكل. كالكولي تراس دو الفا. هذا ليكزامبل ديال النزار. غنعطيكم واحد لاستيس، هو ديما تخدم بهاد اللعيبات
غنعطيكم واحد لاستوس عمرك كتغلط في نزار. غتشوف هاد ليكزيرسيس غتحبو تولي تموت عليه. يا تشوفو غتعشقو، غتولي تشوفو صافي تقول باقي غتخدمو نيشان حيت ساهل. عندي واحد لاستوس غتبقى ديما ديرها في اي اكزامان تاخد تشوف فيها الفا عند راهي النظام، غتغمض عينك وتهبط عليه. هنا نديرو دابا calculer transposer de calculer transposer de à alpha. شنو هو الترانسبوزي؟ شنو هو الترانسبوزي؟ هو اللين تيولي كولون، يعني ا تي هو اللين تيولي كولون. لي بروميير لين تولي بروميير كولون، دوزيام لين دوزيام كولون، تروازيام لين تروازيام كولون. عجباتكم هاد التعشقوه؟ دونك ا الفا باقي ما بديتها باقي، هذا نوريها لك. الوغ بروميير لين شنو هي؟ بروميير لين الفا 1 كانت لين تولي كولون، الفا 1 1 الفا 1 ها هي 1 الفا 1 الفا 1 هما دابا دو كيستيون. ها هي عندك وقيته صافي، راه ساهل ماشي شي حاجه. يلا 3 calculer déterminant de a. دابا غنكالكوليو ديتيرمينون دو، غنحاول نمسح هادشي باش نخدم معاك ديتيرمينون دو ا، وكما تنقول لك غير تشوفها تولي تبان لك ساهله ان شاء الله. يلا وي ايكال ا ترانسبوزي ايكال ا تكون سيميتريك هادي. يلا باش ما نضيعوش الوقت في هادشي، دوزيام كيسيون الاولى والدوزيام ساهله. دونك غندوزو دابا كالكولي ديتيرمينون دو ا. يلا كتب معايا هادشي دغيا باش نديرو ديتيرمينون دو ا. هنا عييت سي بون. يلا دابا حط ستيلو وحد داك الودينات مزيان، زيد في الفوليوم نسى عليا بنادم وتبع معايا، نسى عليا بنادم دابا تبع معايا. دونك فيما تيكون عندك ماتريس فيها الفا، فيما تيكون عندك ماتريس فيها الفا غدير الكولون الاول تيساوي لا سوم ديال الاول بلس الثاني بلس الثالث. ديما الكولون الاول ايكال سي، الا سميت هادي تبع معايا غنسمي هادي سي 1 هي الكولون الاول، كولون الثاني، كولون الثالث. دونك سي 1 ما تبقاش سي 1، غتولي ايكال سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3. ديما هادي بقات دايره عند مسيو نزار وتا او منصور وتا الداسه نفس الخدمه. دونك فيما تشوف ماتريس فيها الفا دير الكولون الاول ايكال سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3. الوغ لا ماتريس جديده كتولي ليا ا الفا. بعد لا كيسيون شنو هي؟ كالكولي ديت ديال الفا 3 كالكولي ديت ديال ا الفا. صافي كالكولي ديت ديال ا الفا مزيان. دونك شنو قلنا؟ فيما تشوف الفا سي 1 سي 2 سي 3 دونك ا الفا شنو تولي لك؟ شنو ندير عندي؟ شوف هادي هاد سي 1 ما تبقاش سي 1، تولي هي لا سوم ديال كلشي، غتولي سي 1 ايكال سي 1 هي ضروري هي بلس الثانيه بلس الثالث، كانت الرابعه ندير بلس الرابعه. ياك دونك هاد الكولون هذا غنخدم عليه. دونك هذا ما يبقاش سي 1، غيولي لا سوم ديال هادشي. دونك سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3. دونك انا شنو يولي ليا؟ الفا بلس 2 حيت الفا بلس 1 بلس 1 هنا 1 بلس الفا بلس 1 هي الفا بلس 2.
صافي هذا 1 بلس 1 بلس الفا الفا بلس 2 وهذا راه يبقى هو هذاك 1 الفا 1 1 1 الفا. غتقول لي دابا في راسك تيقول في الراس ديالك الطامبون ديالك تيقول هو قال لي كالكولي ديتيرمينون وانا زيد كبرت صعبت عليا الخدمه ياك. نقولك ما صعبتش علينا الخدمه ما صعبناهاش علاش؟ شنو هي اسهل حاجه في ديتيرمينون؟ ما يكون عندي هنايا دي زيرو حيت لو عندي دي زيرو الخدمه ولات عندي مزيانه صافي ولات عندي مزيانه الخدمه تيولي عندي خدمه وحده. دونك انا تنحاول نردهم هادو متساويين وديما يكون عندك متساويين درتي لا سوم ديال لو كولون ديما هادو يكونوا عندك متساويين صافي. احنا الاولاني دونك دابا في الطامبون ديالي هذا هو البيفو ديما نديرو انا بحال نرجع لكم كوس واخا بحال تنرجع كوس دابا صافي. دونك ديما هذا هو البيفو دابا تبع معايا دابا هذا هو البيفو. دونك هذا ما غاديش نقيسو. دابا انا بغيت هنايا الزيرو هاد الفا بلس 1 تولي زيرو دونك هاد لين 2 هذا بغيت تولي زيرو. شنو غندير لها مع هذا؟ كتبوا لي شنو هي الريلاسيون ندير ما بين لين 2 ولين 1 شنو هي الريلاسيون اللي غادي ندير؟ حاولوا تكتبوا لي ياك باش نرد انايا هذا هاد العجب نردو زيرو لين 2 مع لين 1 شنو غنمشي ندير؟ برافو عليك لين 2 ايكال لين 2 موان 1 شكون اللي جاوبني واحد الجواب؟ نو اتس منى سمعني منى راه ما شوف باش نقول باش تسمعي كلمه البيفو راه ما عنديش الحق ندير فوا ولا شي حاجه. هذا ايكال زيرو ديما هذا لا ديفيرونس صافي لين 2 موان لين 1 برافو عليكم لين 2 موان لين 1 راكم خدامين تبارك الله ما تخافوش وكلشي غادي يدوز مزيان. 1 الفا دونك الاول ما غاديش يتقاس ها هو 1 والثاني شنو قلنا لين 2 ايكال لين 2 موان لين 1. ايوا انا باش نكون ذكي ومعلم حتى انا نردو الزيرو باش تجيني الديتيرمين ويجيني ساهل. هذا كندير حتى هو نفس الخدمه لين 3 ايكال لين 3 موان لين 1 صافي منى فهمتي كيفاش شرحت لك؟ الوغ يلا عطاو الريدو نكملو حيت الشتا يلا الوغ صافي يلا دابا نبداو. هذا نقصو منو هذا الفا بلس 2 موان الفا بلس 2 سي زيرو ها هي الفا موان 1 ها هي 1 موان 1 زيرو كلشي معتبر. دونك لين 2 لين 3 موان لين 1 دونك الله يرحم بها الوالدين شوف نضرب هذيك 30 31 قولوها ليا حيت الله يفيه ساعه باش نعاود نقد ننسى. الوغ دابا هذه مشات زيرو حتى هي لين 3 موان لين 1 دونك الفا بلس 2 موان الفا بلس 2 سي زيرو 1 موان 1 سي زيرو الفا موان 1 ودابا دخلنا عليكم بالله واش كاينه شي ماتريس احسن من هادي؟ هادي راه خاصك تعشقها واش حبها لا ماتريس هادي شحال من زيرو 1 2 3 4 المعلم كلشي طار صافي ياك. سي محمد الا جيتي حسبتيها عاديه شنو غيبقى لك؟ الفا فوا هذا موان 1 فوا هادشي بلس 1
فوا هادشي اطول عليك خدمو تقطع في شي حاجه د لا باز ديال المات شي 1 موان الفا كلشي لا بيسونس 4 ولا لا بيسونس 3 وتحل. فهمتي؟ هادي احسن ميثود نعطيها لك عمرك تغلط. يلا كلشي مزيان. الوغ دابا حسب ديتيرمينو. شنو هو الديتيرمينو دابا؟ هو هاد لا ماتريس، هو هذا فاش نضربها في هذا صافي، حيت الاخرين كلشي دي زيرو. واش كاينه شي حاجه احسن من هادي؟ يلا دونك ديت ديال ا ايكال الفا بلس 2 فوا واحد لا ماتريس زوينه الفا موان زان زيرو زيرو الفا موان زان. واش هاد لا ماتريس ما كاين احسن منها؟ حتى هاد لا ماتريس ما كاين احسن منها. اش عطيك اسيدي؟ عطيك الفا بلس 2 فوا الفا موان زان فوا الفا موان زان سي الفا موان زان كاري. وهذا هو الديتيرمينو. ونتحدى ما يحطلكش 3 بوان ديالك. هادي على غير 3 بوان هادي، حيت اغلبيه راه تا دي بروف في يوتيوب تيديروا هاد القضيه كيحسب الفا مضروبه في هادشي موان مضروب في هادشي وتيبقى خدام وتطيح بشي موان الفا لا بيسونس 3 وتيقلب عليها. لا داكشي صعيب. نتوما ايكونومي، نتوما ديما خاصكم داكشي ساهل، ديما خاصك تسهل الخدمه ديالك. دونك اخر مره نعاود هادشي ضريح. يلا دونك فيما تكون عندك ماتريس فيها الفا دير لا سوم ديال لي كولون، من بعد نخدمو شي وحده فيها 4 فيها حتى 16 نبداو نخدموها نسهلوها علينا. صافي دونك تدير لا سوم ديال لي كولون. دونك هذا تساوي ليا لا سوم. دونك ها هي سي 1 ايكال سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3. دونك الفا بلس ان 1 بلس 1 هي الفا 2 1 بلس الفا 1 1 1 1 1. حيت غادي يقول لي ما درناش لي لين، عنده الحق نقدروا نخدموها هكا عاوتاني. لين 1 ايكال لين 2 بلس لين 3 بلس لين 1 عطاك نفس الخدمه. صافي ابخي خاصني انا نطير دي زيرو. صافي نطير دي زيرو. هادو ديما باش دير لاصون تيجيوك هادو متساويين. داكشي مع الجوال ماشي مع الجوال جايين متساويين. ربي يعاوننا دابا وجا هادشي متساوي. راه ديما يجي متساوي، ديما ربي يعاونك ويجي هذا هو هذا. تبقى ديري لا ديفيرونس غتخرج لك هي هادي. يلا الوغ شنو هي الكيسيون اللي موراها؟ يلا سير باش نمسح هادشي. هذا تيدوز الوقت معاكم. يلا وي اللايف راه تنسالي تندير اونغيستري تنحطو في يوتيوب. المشكل هو الكونيكسيون. ودابا كونيكسيون مزيانه ولكن راك عارف لونغيسترمون ماشي الكونيكسيون. كل وحده عندها الخدمه ديالها. دونك واحد الماكسيموم غدا في العشيه يكون. واللي عنده اس4 كي غادي مع لانفورماتيك مزيان فين وصلتو. راه حاط لكم واحد السيبور فيه الشابيتر الاولى كامله ديطايي بالكوريجي بلي زيكزيرسيس بكلشي. راه كاينه في السيت كاينه في السيت. ديجا عطيتكم داك النهار راه فيه. ايوا والو راه والو. الله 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 والو مازال ما بديتها. لا الشرفه راه لانفورماتيك راه ديال اس 4 حتى خصكم تخدموها. راه ديجا واحد اللايف كنت درت ولكن ما عنديش اونغيستري. عندي في السيت لي كور ولا شي حاجه. لا راه خاصكم تخدموها ضروري خاصكم. راه حيت المحال دابا واش يقرايوكم ما دوزو نيشان ليكزامان نيشان. راه ما كاين لا اني بلونش لا والو. راه يقولوا لكم ديجا كنا تعطيكم لي كور وداك اللعيبات وغدوزو. الا ما فهمتش شي حاجه في الانفو صيفط ليا ميساج بريفي.
يلا شكون اللي ما تعاودش تشرح؟ اوكي نعاود نشرحها لك ماشي مشكل. ياسمين الوغ شنو قلنا؟ دونك فيما تيعطيك ياسمين شي ماتريس فيها الفا غيكون لي كيسيون باينين. غتكون كيسيون الاولى شنو قلنا؟ كيسيون الاولى شي تراس ولا ترونسبوزي شحال ما عندنا ما نديرو بها. اللي صعيبه هي تكالكولي ديتيرمين. باش يقول لك كالكولي ديتيرمين ما تمشيش نيشان بقيت تخدمي حاطه عينك على ديك الورقه والفا فوا هادي ان فوا الدوخي غطيحي في شي حاجه صعيبه الدوخي فيها. اوكي دونك شنو تمشي ديري؟ ديما ديري كولون الاولى ايكال كولون الاولى بلس الثانيه بلس الثالثه. كانوا 4 ديري الكولون الاولى ايكال كولون الثانيه الاولى بلس الثانيه بلس الثالثه بلس الرابعه. دونك الكولون الاولى شنو كان فيها؟ الفا. الفا زيدي عليها داكشي الاخر اللي حداه شنو هي الفا بلس 2. لا لين الثانيه جمعيها هي 1 بلس الفا بلس 1 وحطيها في كولون الاولى. والثالثه عاوتاني 1 بلس 1 بلس الفا وحطيها حتى هي في الكولون الاولى سي الفا بلس 2. الوغ ولات ليا انا في الكولون الاول ولا هي الفا بلس 2 الفا بلس 2 الفا بلس. داكشي من عند الله سبحانه وتعالى جاونا بحال بحال. ولكن ديما الله سبحانه وتعالى يحط لك داكشي بحال بحال ديما تلقى هادشي صافي. دونك انا خاصني داكشي اللي بالحمر يعني الفا بلس 2 اللي بالحمر داك هو البيفو تنسميه غيبقى اللي تحت منو خصو يوليو دي زيرو صافي غيوليو دي زيرو. لين الثانيه تولي زيرو ولين الثالثه تولي زيرو. الوغ دونك باش انا تولي لي زيرو ندير لا ديفيرونس لين 2 موان لين 1 والاخرى لين 3 موان لين 1 وصافي ساليت صافي. اخرى ولاو دي زيرو ونحسب ديتيرمينو عادي. مريم وي ما عطاناش كودي لانفورمات. دابا درنا هاد الميثود كيفاش نعرفو هادشي واش عندنا صحيح ولا الا ممكن تجاوبني. ما يمكنلكش تعرف ديتيرمين واش عندك صحيح. كاينه شي ميثود باش تعرف ديتيرمين عندك صحيح. انت منك راسي خصك تقولي صحيح صافي. منك راسك علاش تغلطي؟ ما عندكش الحق تغلطي في هادشي كاع. يلا الو شنو قال لك دابا؟ بصحوا هادشي ندوزو كاستيون الاخرانيه غنخلي هذا حتى نحتاجو اما الحليبه هكذا كاينه Donc, troisième question. Oula, quatrième. Quatrième. Galek pour quel? Voilà, donc, pour lesquels? Pour quel? Comme valeur pour quelle valeur? Pour quelle valeur de A de alpha? La matrice est inversible. يلا الشرفة. يلا الشرفة. انا ندير راسي مكلخ ما تنفهمش. قالك pour quelle valeur de alpha يعني شحال تكون تساوي الفا باش تكون لا ماتريس اي انفيرسيبل. انا ندير راسي ما تنفهمش المات وقتاش تكون بعدا لا ماتريس انفيرسيبل. يلا جاوبوني وقتاش تكون عندنا لا ماتريس اي انفيرسيبل وقتاش؟ حسنا الجبلي حسنا الا درتي ريزودر ديال ديتيرمينون ايكال زيرو توصلتي للدقيقه 96 وانت تخسري في الماتش فهمتي؟ ماشي الدقيقه 90 الدقيقه 96. ما ولاو تيجاوبوا ديفيرون زيرو فاش ديتيرمينون كيخالف زيرو ديتيرمينون ديفيرون زيرو ماشي ايكال زيرو. صافي حسنا نعرف كي غلطتي صافي. دونك خاصني ندير ريزودر داك ليكواسيون اللي عندي ديتيرمينون ديفيرون زيرو. غيتا راك هنا برافو عليك. يلا دونك غيتا راه بالنسبه للامونسور عنده هاد لي زيكزيرسيس حدا راسك
تعطيهم بحال هذا هو. اي هو دابا اللي عنده عنصر بلاص الفا تحت اكس ايكغيك زد ولا اكس ولا ايكغيك ولا على حساب اللي بغاو. دونك غنمشي غندير ا الفا انفيرسيبل si det de A alpha est différent à 0. Donc alpha moins plus 2, alpha moins 1, différent 1. هنايا غادي نشوف داكشي اللي قريتو في داكشي اللي قريتو في الخامس الطريبوني. يلا طربوني. دونك شنو نمشي ندير؟ غندير الفا كتبوها ليا بغيت نشوفها مكتوبه. دونك غندير الفا طق. دونك الفا بلاتي واحد الكاري هنايا نسيت هنايا. دونك غنمشي ندير الفا بلس 2 ايكال 0 او الفا موان 1 ايكال 0 ياك. وي زدت او كاري ماشي مشكل. دونك كنمشي ندير الفا بلس 2 ايكال ديفيرون 0 اي ولا او الفا موان 1 اي ديفيرون 0. شنو نمشي نكتب؟ ما تقولش لي وي، اكتب لي يا محمد. شنو نمشي نكتب؟ يلا بعدا باش يكون بحال هكا زعما تتجاوبوني تتكون السيونس زوينه باش حنا ما تنملوش نعاودو نديرو دي لايف هكا باش كلشي تيستافد. ولكن واش نديرو اي ولا او؟ محمد واش ندير اي ولا او؟ خايا سير مشيتي بعيد. ديفيرون زيرو ماشي ايكال زيرو. برافو عليكم. اي حيت وقتاش هادي وقتاش يكون ديفيرون زيرو خاص بجوجهم يكونوا ديفيرون زيرو. اي بجوجهم يكونوا حيت درتي او الا وحده ايكال زيرو غنمشي لك هادشي يا محمد صافي. دونك كدير اي ايكال دونك الفا بلس 2 ديفيرون زيرو اي الكاري مشى الفا موان 1 différent à 0. Ça fait. Donc là, c'est alpha différent moins 2 et alpha différent 1.